بزاف الناس ما كيقدروش يفرقوا ما بين الشخص النرجسي والشخص المتلاعب، ولكن كل واحد عنده أسلوب مختلف. النرجسي كيبغي يكون مركز الاهتمام، كيبالغ في النجاحات ديالو وما كيقدرش يعيش بلا تصفيق ديال الناس، كيقلل من الآخرين باش يبان هو أحسن واحد، وغالبا كيكون صريح في الغرور ديالو. أما المتلاعب ماشي همو يكون هو أحسن واحد، همو يسيطر عليك بطريقة خايبة، يخليك تحس بالذنب على شي حاجة اللي ما درتيهاش، ماشي خطأ ديالك. ديما كيبدل الهضرة ديالو باش يشككك في راسك ويتلاعب بالعواطف ديالك، وهكذا غيحقق الأهداف ديالو. باختصار، النرجسي باغي إعجاب ديالك والمتلاعب باغي يتحكم فيك. إذا لاحظتي هاد التصرفات عند شخص قريب، وعيك بالفرق هو أول خطوة لحماية نفسك. قولينا في التعليقات شنو أكثر تصرف لاحظتيه عند الناس اللي دايرين بيك.